دلوقتي يا حبايبي التقليه بتاعتي خلاص استوت، هديت عليها علشان ترتاح معايا عشان اعرف اعمل محشي. ومعايا هنا الاجنحه بتاعتي اهو زي ما انتم شايفين. خلاص شايفين ما شاء الله. هعمل ايه بقى؟ اخر حاجه خالص هعملها، فده اختياري يا جماعه، يعني اللي انا هعمله ده اختياري، بس ايه بالطعم الدنيا يعني والله. هنزل هنا ايه بنص معلقه زبده اهو، وهدي عليها بقى خالص واسيبها تستوي. وتعالوا ما نشوف هنعمل ايه في المحشي. دلوقتي خلاص هنزل بالرز بتاعي. ده نص كيلو رز يا جماعه مغسول، انت طبعا ايه على قد الكميه اللي انت هتعملها. والخضار بتاعي اهو انتوا شايفين، بحب الخضار كتير، بدي نفس للمحشي يبقى جميل قوي. وانزل بالتقليه بتاعتي. بصوا ما ينفعش نعمل محشي وما نشيلش منه تقليه وناكل بقى. اصلا بحب اغمسها بارد كده واحط عليها خضار، وبعد انا واولادي بنغمسها بعد كده بناكلها يعني تبقى جميله اهو. وهستنى بس 5 دقايق على ما الرز بتاعي يبرد، وبعد كده ايه هنشوف هنعمل ايه. وطبعا شلت تقليه اهو والخضار. ندخل بقى ناكل لقمه وبعد كده نيجي ايه نشوف المحشي. وخلاص يا حبايبي هحشي، هبتدي الحشو اهو زي ما انتم شايفين. هحط بقى ايه، هحط تحت كده يعني طماطم وبصل يعني عشان ايه بيطعم برضو الدنيا ويبقى نفسه حلو برضو اهو زي ما انتم شايفين كده. بحطها تحت خالص اهو. وايه ومعايا قرن شطه برضو اهو، بيطعم الاكل جدا وبيخلي طعمه تحفه بصراحه زي ما انتم شايفين. هروح كده اهو زي ما انتم شايفين. هحشي بقى معايا، اخد الحشو بتاعه. ابتدي بالفلفل كده وزي ما انتم شايفين يا حبايب قلبي خلصت المحشي الفلفل اهو. بسم الله ما شاء الله جميل. هعمل ايه بقى؟ هلف الورق العنب اهو زي ما انتم شايفين. بصوا جو برد بقى، وعايزه اقول لكم يعني احنا هننزل تحت البطانيه بقى بالمحشي ده وهنتكتك تكاتيك كده. شايفين المحشيه بتاعتي عامله ازاي اهو؟ بسم الله ما شاء الله. هناخد كمان واحده بقى اهو زي ما انتم شايفين. بصوا اهو زي ما انتم شايفين المحشي اهو. هحشي بقى الورق عنب كله معاكم وايه، اللهم صل على سيدنا النبي محمد عليه افضل الصلاه والسلام. بعد كده ايه هنعلق على المحشي. شايفين المحشي بتاعي عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على النبي. جميل يا جماعه اقسم بالله تحفه ما شاء الله. يعني عايزه اقول لكم ان البرد ده اصلا عايز طبيخ. انا عارفين امبارح اقسم بالله انا طبخه عامله امبارح رز وبطاطس بتقليه، كانت حوالي الساعه 1:30. كان الجو برد قوي يعني مش قادرين والله متكتكين. وبصوا كنا تحت البطانيه والله اهو. بألف هنا وشوفها اللي هياكل، وبألف هنا وشوفها اللي بيشوفنا. نخلص المحشي معاكم كله وهنشوف هنعمل ايه. ودلوقتي يا حبايبي خلاص الاجنحه بتاعتي استوت اهو زي ما انتم شايفين اهو. طلعتها كلها زي ما انتم شايفين كده عشان هحمرها بقى. وتعالوا شوفوا المحشي بتاعي بقى بعد ما خلص اهو. شايفين المحشي بتاعي بسم الله ما شاء الله. هعمل ايه؟ هسوي المحشي بقى اهو. هزود بقى المحشي بتاع الشوربه اهو. بسم الله ما شاء الله. وهسوي المحشي بتاعي بقى معاكم. شوفوا يا حبايبي اهو، شوفوا المعلقه اهي. احط المعلقه كده اهو شايفين اهو، واسيبه يستوي بقى. شايفين يا حبايب قلبي خلاص المحشي بتاعي خلاص اهو دخل في السوا اهو. وانا بحط عليه كيس كده بلاستيك ايه علشان يعرق وعشان يستوي بسرعه. وبعد كده هحمر زي ما انتم شايفين. ودلوقتي يا حبايب قلبي انا بحمر الاجنحه بتاعتي اهي. الاجنحه جميل شايفين الاجنحه بتاعتي بسم الله ما شاء الله جميل. وهنا المحشي بتاعي على البوتاجاز اهو زي ما انتم شايفين. هشيل بقى الكيسه بتاعتي دي شايفين اهو. حمرت الاجنحه بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله.
مش لازم يعني كل يوم فراخ فاهميني، ولا لحم ولا كده. فاحنا ممكن برضو نقضي نفسنا باي حاجه برضه. احنا بناكل يعني كلنا بناكل زي ما انتوا عارفين كل حاجه حلوه يعني. فممكن برضو في يوم كده نقضيها ايه كيلو جناحه اهو بتتعمل جنب المحشي جنب اهو ورشه ملح اهو لو انتوا شايفين. بسم الله ما شاء الله جميل. هعمل ايه بقى اخر حاجه معايا خالص اهو. المحشي بتاعي طبعا مستوي اهو. هاخد بقى ايه ادي هنا انا في كده ايه شايفين. خدت الزيت والسمنه بتاع التحمير بتاعي وحطيته على وش المحشي واستنى 10 دقايق وبعد كده هغرف. خلاص كده خلصت اهو الشوربه بتاعتي. حله سخنه حله سخنه. اول المحشي بتاعي يا جماعه استوى زي ما انتم شايفين. بصوا بقى هعمل ايه. بصوا الحركه دي. بصوا اللقطه دي اهو شايفين. بسم الله ما شاء الله جميل والله العظيم. وما لزقش منه ولا اي حاجه. شايفين هتعمل ازاي. بصوا شايفين المحشي بتاعي جميل جميل جميل. بصوا اعمل ايه اهو. هنزل بقى ايه بالاجنحه بتاعتي اهي. شايفين وليمه. احنا عاملين وليمه النهارده. اهو